واصل رجال الشرطة بكافة مديريات الأمن مشاركة المواطنين لاحتفال بعيد الأضحى المبارك بالعديد من الشوارع والميادين بمختلف محافظات الجمهورية وتوزيع الزهور والهدايا على المارة ومستقلي السيارات. وتبادل المواطنون التهنئة وتوزيع الورود مع رجال الشرطة ووجهوا التحية والتقدير لوزارة الداخلية على التواجد الأمني المكثف خلال أيام العيد والجهود المبذولة لتحقيق الأمن والاستقرار في ربوع الوطن كافة. بشوش وتحس قريب منك صعب تشوفه وما تحبوش بالضحكة اللي على جبينه ربنا جنبه بيعينه هو ده يبقى الشعب المصري للي ما يعرفهوش. قررت ان انا انزل النهارده اقول لهم كل سنه وانتم طيبين واعرفهم ان احنا مقدرين جدا وبنقل لهم صوت كل الناس على وقفتهم وادائهم للواجب بتاعهم. كل سنه وانتم طيبين. كل عمر الشعب ده ايد واحده كل في ربط واليوم الدين الشعب اللي في وقت الشده دايما عارف سكته فين واللي باذن الله بيتحدى ناس بنجاحه كتير كارهين شعب اصل معدن وتاريخ طبعا هم المصريين. بنحبك يا ريس وبنحبك يا مصر بجد عمرنا ما عشنا العهد ده وتعاملنا بجد بالاحترام ده وبالادميه دي. معايده جميله جدا من احلى ناس هي اللي حاميانا في البلد. كل سنه وانتم طيبين وشكرا جدا على التواجد الامني والامن اللي احنا فيه. شعب مقدر قيمه بلده وشايل لها 100,000 جنيه على حبها من يوم ما اتولدوا جيل بيسلم رايه الجيل حسه نفس عزيمه قويه موضوع مش محتاج لدليل. عيد سعيد عليكم وعلى الامه الاسلاميه كلها. كل سنة طيبين وبلدنا بخير والدنيا زي الفل إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير وإن شاء الله في تقدم وازدهار إن شاء الله. سنة وأنتم طيبين. رجالة ولاد رجالة إيد تحمي وإيد شغالة مصر وراسه لفوق مرفوع وسط النار بيفوق. كل سنة وأنتم طيبين وكنت خيركم على المجهود اللي أنتم عاملينه في البلد ويا رب يحفظ مصر دايما. نشكر الرئيس على كل الجهود اللي بذلها وعلى كل الطرق الجديده اللي عملها وعلى المجهود الكبير اللي بذله. كل سنه ومصر كلها طيبه والرئيس طيب وبخير وربنا يحفظها يا رب مصر وربنا يحفظكم ويحفظ الشرطه حاجه جميله اللي انا شايفها. انا والرئيس السيسي طيب وبصحه وعافيه والانجازات مستمره وكل اللي اتعمل احنا حريصين عليه. كل سنه وانتم طيبين ربنا يحفظ عليكم ويا رب كل ايامكم خير وبركه وسعاده. كل عيد بتقول لنا كل سنه وانتم طيبين، قلنا نسبقكم المره دي بقى، كل سنه وانت طيب، كل سنه وانت طيب، كل سنه وانت طيب. طبعا هم المصريين.